Picanto هذه مليحة، فيها kit GPL يعاون taxieur، مليحة la ville كيما حنا taxieur تساعدنا كي فيها kit GPL، مليحة la ville صغيرة، les options فيها la clim، فيها ال poste، فيها vitres électriques. L'auto مليحة اقتصاديه، سما ال prix تاعها مليح، c'est normal. Picanto هذه عجبتني parce que GPL، parce que تمشى بالغاز et tout، تاني تخمم شوية في جيبك. عجبتني parce que تاع les jeunes، حاجة جاية متقدمة وعندها بزاف les options على الاخرى، فيها les rétroviseurs la même couleur تاع l'auto، فيها la commande في ال volant، ما حاجة شابه على الاخرى. لا، prix شباب par rapport اللي راه يدور السوق برا. الناس راهي متوافده عليها يعني بكثرة، tout simplement لانه الغاز هذا GPL هو يعني غاز نقي و même temps السعر تاعو منخفض و même temps هو يعني c'est une alternative pour le diesel. Picanto GT Line هي la star، la star. والتخفيضات donc عملنا 80 ألف دينار جزائري على Picanto GT Line والتسليم فوري. Donc يعني هذه هي التخفيضات اللي درناها.